خوتي المغاربه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، الا كنت عزيز عليكم هذا الفيديو هذا، بغيتكم تبارطاجيوه au maximum. بغيتو يضرب اكثر عدد ديال المشاهدين على صعيد المغرب، حيت هذا message ضروري ومؤكد انكم تسمعوه، وضروري ومؤكد انه يوصل للناس اللي بغيتو يوصل لهم. هذا المدرب ديالنا سي الركراكي، وهادو الدراري اللي كتشوفوا قدامكم، هادو دراري المنتخب، وهذاك الجمهور، داك اللي من لور الجمهور، وانا هذاك هو الناس اللي بغيت نهضر معاهم، هذاك الجمهور. وانا اليوم جاي تنستعطف وكنطلب الدراري الالتراس ديال كازا، ديال الرجاء والوداد، والالتراس ديال الجيش الملكي، هاد الثلاثة بالضبط بغيتهم، الله يرحم لكم الوالدين، الميمه الغالية العزيزة عليكم، تهبطوا لل terrain مولاي عبد الله. بغيت نشوفكم انا غدا في ال terrain ديال مولاي عبد الله. ما بغيت نشوف لا كويكوي، لا بنيته صغيوره، لا وليد صغيور، لا ميمه، لا حتى شي واحد. غدا ما بغيتش حضور ديال المسرح، غدا ما بغيتش ناس يحضروا كانهم يحضروا المسرح. بغيت الكويريه اللي كيفهموا في كره، الدراري اللي كيشجعوا كره واللي كيعرفوا يشجعوا كره، الدراري المشجعين ديال بصح، ماشي الكويكوات، البنيتات الزويونات صحاب الريحة والمكياج وداكشي. الله يرحم لكم الوالدين، اليوم ما غنبسلوا عليكم، غنقول لكم ما تحضروش لل terrain. انتم عندي خواتاتي البنات، انتم عندي عزاز، انتم عزازات عليا، ولكن الماتش حماض سخن صافي، ما بقاش فيه القضيه، حماضت. وانا هذا اليوم كنطلب الرجال، les hommes، les vrais الدراري، الله يستر ليك، الله يسترها عليكم دنيا واخره، هبطوا لي غدا لل terrain. بغيت شي تشجيع ما كاينش، تشجيع ديال الرجا، بغيت لاولا، وبغيت تشجيع ديال الوداد، وبغيت تشجيع ديال الجيش. كون كانوا فاس قرابين ليا كون كنت قلتها لهم، كون كان طنجه قرابين ليا كون كنت قلتها لهم، ولكن كنهضر مع الدراري اللي قراب. ما بغيتش نعاود نقولها، ما بغيتش كويكوات، ما بغيتش كويكوات. الكويكوات هما داك الشيء الزويون وال cute. لا، بغينا بنادم شرع، بغيت الشروعيه، بغيت نشوف بنادم جاهل، بغيت نشوف النياب السبوعه، بغيت نشوف الدراري اللي كيعرفوا الكره، اللي كيبقاو يشجعوا حتى الاخير ثانية حتى الصفاره ديال l'arbitre. بغيت الدراري اللي يغوتوا الى جات ضربات، الى ضربات بيلانتي وما حسبهاش الحكم، اللي يغوتوا، اللي صدعوا الدنيا، اللي يضربوا برجليهم في ال terrain، اللي هزوا الارض من تحت بنادم، اللي يغوتوا لدرجة ان الفريق يخاف يترعب. من هنا فصاعدا بغيت هاد الدراري اللي بغيتهم يحضروا. الموضوع ما بقاش فيه اختيار، لا، موضوع حياة او موت، البقاء للاقوى، صافي ما بقى ما يتزاد. هنا الدراري بغيت نشوف الوطنية ديالكم، بغيت نشوفكم واش كتبغيو ملككم، واش كتبغيو بلادكم، واش نتوما عندكم حرقه على البلاد. خوتي المغاربه، انا راه كنتحرق، انا راه كنتحرق، انا فؤادي كيتعجنو، انا فؤادي. عرفتي شنو؟ من نهار درت الفيديو كندافع على المنتخب، واشنو دايرين ليا في ال privé وداك ولاد الكلاب ديال النظام الجزائري، واشنو دايرين ليا في ال privé؟ وعرفتي المضاربة انا وياهم راه ما كاين غير السبان تحت الصمته. ولكن ما تخافوش، خوكم راه صيفطهم كلهم enceintes، كلهم كيرجعوا عند مواتهم enceintes. ما كاينش اللي دخل عليا كيسب ليا امي واختي ومراتي كيمشي enceinte، حامل عند امه. خوكم متكلف بهم. ولكن دابا بغيتكم توقفوا معايا وقفت الرجل للرجل، الاسد للاسد. وروني حنت يديكم. الشرف ديالنا والكرامة ديالنا في المحك، الشرف ديالنا والكرامة ديالنا في المحك. يلا اخوتي مغاربة، اللي طاح في يدي هذا الفيديو partagez، partagez à fond. بغيت هذا الفيديو يضرب اكبر عدد. هادشي اللي كاين اخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله، ويحفظكم الله ويسهل عليكم وينصركم وينصركم وينصركم، وان نصركم الله. ولئن نصركم الله فلا غالب لكم. وان شاء الله الفوز لينا والكاس لنا باذن الله تعالى، ولا عزاء للحاقدين. السلام عليكم.